المسكه بالواسطه، كاين صابون المسكه وداك الشيء. ديال خويا. الفلاش. بقى هذاك السيد قال لي واش تزيدي السوايع، قلت له نزيد السوايع، قال لي صافي تبقاي تخرجي بلاصة ما تخرجي مع 6. تخويره جاتك فاش السوايع، كملي. كانت القضيه. دابا المشكل انه انا رغم اني كبرت هذا الموضوع، دابا شحال داز عليه، راه داز عليه تقريبا، انا شحال عندي دابا؟ عندي 31، داز عليه تقريبا اخويا دابا شي عندي 31 اويل اخويا. كملي. المهم داز عليه دابا تقريبا شي 8 سنين. نوض اخويا قال لي زيدي السوايع، زدت السوايع. في الاول كانت واحد البنت هي كتبقى معايا كتزيد السوايع، من بعد وليت كنبقى بوحدي. واحد النهار ويفرزني، كيشدني اخويا وقال لي دابا انا كبرت وسر لي ربي الامور، ولاو عندي الفلوس، اللهم لك الحمد، وغيسمعني وبقى ما بغاش يتنسى لي هذا الموضوع. فرزني بوحدي، كيشد لي المسكه يا خويا. نهار اعطيني رقمه باش يفرزني حتى انا. من جاني رقمو؟ انا دابا انا باقي دابا كنتذكر الذكريات السيئه، اما رقمو ما عنديش. كيشدني سير خدم، قلب على شركة المسكه وخدم فيها. كيشد كيخشي ليا المسكه في فمي وكيقلبني اتا كيضرب هاك. يلاه دابا التليفون. ها عليكم السلام، الحمد لله. شكون معايا؟ هو هذا. الله ينعل بوك وبوها. حرمتي علينا القلبه، يلا خشى المسكه في فمها. كيعيطوا صاحبي. الناس، كيعيطوا الناس، كيقولوا سمع القيده غيتا مسموم. الله يسهل عليك اخويا اللي سلمتي عليا. دابا انت اخويا ما راعيتيش يا هشام، ما راعيتيش هشام، ما راعيتيش النفسيه، الحالة النفسية اللي انا فيها. انا كنعاود لك اخويا انت خلي كتهضر في السيدة التليفون. تهضر هشام، الله يعطيك الحلاقة. عليك. ولكن انت هشام اسمح لي، بغيت نهبط انا قبل ما نصيفط لك تكمل هاد زويريفه. السيدة. انا نصيفط لك تكمل هاد السيدة. نصيفط لك صافي ولا تمشي. سيري يا سلطانه، سيري، هربي هربي يا سلطانه. نصيفط لك ولد راني تحت. القضية راه نصيفط لك فيها ولد المسكه. السبع باش نصيفط لك ولد السبع باش تحن فيا وتعطيني وقت. صافي دابا ما تجاوبش. نصيفط لك ولد السبع، يلا سمع. والله تصيفطي له ولد السبع تيسد فمو حتى الغدا. قسما بالله تنصيفطو لك دابا. انا الا شحنت دابا، الا انت كنشحن من التليفون الاخر ماشي من هذا، والا شحنت كنطير من ال live، غير نكمل والله تنصيفطو لك وعد. المهم اخويا كيشدني دخل لي مسكه في فمي وهكا قلبني، دار لي الوضعية الفرنسية اللي كنتي تتعرفها انت، واقيلا كتسميها وضعية الكلبة انت، واقيلا ما كتسميهاش وضعية، فاش كتسميها انت وضعية الكلبه؟ دخل لك المسكه في فمك. سميتها فرنسي، فرنسي، وضعية فرنسي. حنا كنقول لها وضعية فرنسيه، ولكن جا مدح وقال كيقول لها وضعية الكلبه. لا انا ما تنقولش على من انا. حتى في الامارات كيعرف الفرنسي. انا كنت قواده تبى نقول لها وضعية الكلبه. نجمه راه كان في الامارات كيعرف الفرنسي. كيقلبني اخويا وكيخشي، كيقول لي واش دقتي الحلاوه، كنقول لي واش ديال المسكه، كيقول لي هو الحلاوه. اختي فين كاين هذا المصنع ديال المسكه نمشيو له انا والمداح؟ نمشيو ليه كاملين اختي. ديني معاك نمشيو جملة. غزاله. المهم اخويا بقى كيشدني تقريبا، خدمت معاهم شي عام وانا كيوكلني في المسكه، دروسي طاحوا. دابا بقات فيا النفس، سمحوا لي على الكلمه، شنو كنسميو الفرج، الفرج كنسميو الفرج، الفرج كنسميو الفرج باللغة العربيه، سمحوا لي خصات الهضرة. كيوكلني المسكه من الفوق وكيضرب لي الفرج من التحت لمدة عام، سناني دروسي طاحوا وفرج ديالي وساع. الله يجيب لينا وليكم الفرج يا ربي. الله يجيب لنا. الحل واحد اللي عندك ديري. اشنو هو؟ عندك بكيلو تاع الشبع وتجي توضي بها باش تجمعي. باش لا تجمعت وصوبت سناني وكل شيء. عندي مشكل واحد هو اني دابا انا كنكره المسكه. ضربي بوبالو. حرمت نجمة من درجة ثانية. خلينا اخويا انا ننزل نصيفط لك ولد السبع، يا رب سلامة غويته. باي باي. كتضحك واش ما تسطيتو ورا النجمة، راه classe اصاحبي، راه كتضحك شاده النبوي بغات تضحك معاكم وصافي. ويلي على مول المسكه ولا مول الخرا. وحده قالت لك الله يعطيكم الدل. سميرة اختي شي حوته كنتي كرهتي مول المسكه اختي اللي كتكتبي الله يعطيكم الدل. مرتي يا حبي، الله ينقص من عمر وجه العود ويزيد في عمر مول المسكه. ولكن غيجا هاد المسكه واش فلاش ولا كروليكس ولا تخيدو؟ هذه بانت لي بوبالو، الدقات بوبالو. يلا سكت. المداح حبي، هيا نجمه غتصيفط لك، هيا نجمه غتصيفط لك وتسبع. تهلا في راسك حبيبي. لا ما تمشي، لا ما تمشي، لا ما تمشيش، تيجي ها هو جايني تيجي. تجيك في الراس داك الصبع بحال خشيف في ترمتك، كنحمش الحنة. نديرو. وحيد عليا ما كنحمش الحنة. ما تمشي تيجي. لا نجمه زيد السمية ولا الوان. ولد مسكه. دابا كلشي مشى كيقلب على شركة المسكه. هادي باقيلا اللي كتعاود، ها باقيلا من المسكه الاولى اللي كان تيديروا فيها القرفه. عرفتي بناتي تقلقوا اصاحبي. يا ربي انا ولا حنا كنتسناو المسكه والسبع باقي ما وصل. ما خلاتكش تندور المسكه. وصلك شي ولد السبع؟ ويلي على فضيحتك نجمه. هاي صيفطت لك، السبع أوه. هو بيجي دابا ولد السبع يا صيفطت لك. هيا حوته جات. غادي نعس. ها وصلي الساندويتش. دابا بغيت خليني نقول لي واحد الكلمة. شو عليك بالله، شهد بالحق بميمتك. اشنو كنت كنقول لك فاش كنت في تركيا؟ قلت لك هي نشري داري، اش بغيت ندير؟ جلس الارض. شريت داري دار داكشي اللي كنت ندير في ديور. ولكن هو تا هو راه ما دارش عليه قلة، هو راه طلع في الديور عند عباد الله المداح اجباري غادي يبرد. درت داري جلست الارض. عرفتي خوتي بغيت نقول لكم واحد الحاجة، مسكين المداح راه كان كيمشي يضرب الكرفي باش ياكل وينعس ويلقى فريشه. اسمحوا لي. طلاوط غير راه طلاوط داز عليه تا هو. بمعنى الكلمة وجيت. هشام الحلاوي تا منصور طاب الكيست. لا ما طلعش ليا حيت بغا نبقاو قلتي ونقدر نصيفطو للجدرميه فين يتربى. ولا هادشي فيه جدرميه خويا. ايه ما فخباركش اشوشو. لا خويا، ولكن كيبقى حلوة زوين وداكشي ناخذ من عنده الحلوة. وفي تا منصورت. يلاه حداه. ما جيتيش هنا اليوم؟ non ما جيتش والله ما جيت. قلتي غتجي. ولكن انا مداحه نسولك، وكنت انا في مراكش وعيطتكم تخرجوا تشوفوا معايا، كتخرجوا معايا 24 ساعة. ويلي فين ما كنت حيت. لا خارجه مع شي، خارجه مع غير تنزاهه. اش داكشي كتبتي ليا انتيا؟ بغيتك تدير هشام، دير معايا هشام. هبط اخويا هادي، هبط. دايرة بحال حاشية في راسها هبط الفتح. اختي، هبط اختي، هبط. وقال لي ما طلعهاش غير قال لي ما طلعهاش وطلعها هو. يلا انا طلعتها غير داك الصوت ديالها باش يتكونيكا. ها هو الطرق. Where are you؟ غير نهار عرف where are you. Where are you حتى كتقول لك انت تخرج ليا حتى الدار. Cam 49. Cam 40 where are you cam 40 والعنوان ديال الدار، العنوان حفظناه غير. جيني الساندويتش السوسيس. Come inside 49 go left back side right first floor number 8. شوف واش عندك جوج كونطات؟ عندي ثلاثة اخوتي. قلت لك المداح. قلت لكم واحد الحاجة، قلت لكم مسكين المداح دارو عاد ولا كيحس بالامان، بنادم ما عندوش السند، ما عندوش والدين، ما عندوش، راه عرفتي الدار هي السند. راه كان كيطلاوض، كان كيغسل السليبات، كان كي حاشا سمح لي باش نهضر هاد الهضرة، كيغسل الماعن، كيطيب باش ياخذ مسكين غير فريشه. لا هو كيقولها في فمو اصاحبتي. انا غير في وسط الهضرة. Patron. شوف الا كنت كلاشيتك، شوف والمداح الا كنت كلاشيتك بغيت ربي يرزيني. شوف ها هو الاذان، ها الاذان ديال الفجر. والله ما كلاشيتك، انا براسي خدمت وطلاوت، انا طلاوت وخدمت. جات صاحبتي اللي بغات تفرحني، يا ربي تفرحني موم صاحبتي بدر المكان. حبيها ما كيصيفطوا ميمو ماشي ميمو. ميمو يا ربي يا ربي يا ربي. هذيك ميمو ديال الميريكان كتهلا. ميمو راه عندها الفلوس هشام. كتهلا واخا ما عندهاش. ميمو راه لاباس عليها، راه من ايام انستغرام كتهلا. ميمو عشير. اختي جوري راه مترمتي ماشي من نيتي. Thank you. خلينا جوري حنا الفوق نخربوا، انت بغات تخربي. Thank you. راه مترمتي، ما سيريش طبك الارض سير. لا صافي غير صافي. خوتي شي واحد يصيفط المداح حوته على وجهي. عطيني داك النص ديال الفيراري. لا لا، هذا جاني cadeau. اخباركم انا ما نقدرش نعس حدايا شي نونوس ولا شي. انا ما نقدرش نعس بلا نونوس ولا ابسط الاشياء غيتا. ماشي ما عرفتش واش حنا ناقصين حنان في الصغر ولا الله اعلم. ما نقدرش نعس اللي ما عنقتش مخده ومخده اخرى درتها بين رجلي. ويلي والله ما نحطو حدايا واخا يبقى غير غيتا غيتا غيتا، انت مع وحدك تما مع تنعسي. كنخاف اخويا كنخاف. كيعنقك كيدير لك غيتا حب. والله تيكويني. المداح قول غيتا النونوسات اللي عندي قداش اللي جات من تركيا. كبارين. ويلي قد مداح الطول. لا اختي ما نقدرش. راه غير داك الشيء ديال 250 درهم. اويلي اويلي اويلي، من عليك الله ينزل عليك النعله. اويلي اويلي، عطاتني في البنت 2000 درهم باش نبيعوا لها من نيتك. اويلي 2000 درهم. قسما بالله. انا ناخذ هذاك ب 500 درهم. لا لا، دوك اللي شاري انا شاحنهم من تركيا بخاسر على انا جاني شوشو واحد من الامارات، عرفتي قداش؟ وماشي هذا اللي قد المداح، انا عرفتي قداش. قراو قراو شو قراي، شكون اللي كيضحك ليا؟ قراو. طلعوا قبيله هضرت معاك اللي مابقيتش نجبدو. لا لا شوشو درت واحد، شريت واحد الكاسكروت ديال الصوصيس 120 ريال المغربي. طلع بالاحد طلع. طلعوا سمعني الاخر بداو كيقولوا لي دير به شكايه ما دير به شكايه، راه داير بك شكايه. قلت لهم المداح راه ما داير بك الشكايه بصح حمص الاجباري غادي يدافع على راسو حيت لعبه الاحد قال راه انا درت بالمداح. لا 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 لا، انا داير شكايتي. جمع راسك. لا لا غتخور ما تبيناش في ال live. غندعني اختي انك كل الوجه المداح. اذا عبد الاحد غادي الحبس. هشام هشام ما تبين والو اصاحبي. يا عندي هشام اصاحبي ما غنتخورش غير ديك التخويره اللي تخور هو دار بين سميتي وكنيتي. يلاه داير شي كنتي طبعات عندك داير عند الفوتوكوبي كيكذب عليك عبد الاحد. صافي المداح جمع راسك من داك الشيء على الشيطان. حيد داكشي حيد داكشي. نشوفو خلينا نشوفو. الله اجل انا bloquer داك السيمو، bloquer داك السيمو. انت ديال امك داير كي الفرطاس سير عود. وا اسطوره واش دار شي كيب عبد الاحد؟ واشي شاكيب شي جوج مشاكل بعضياتهم. ودابا المشكله صافي دويش مع لامي دويش مع. سمعني موضوع الشكايات نبقى نجبدهم في اللايفات. وشد فمك عليه هو تا هو يشد فمو عليك. انا هضرت فيه هو مابقاش غيجبد. نعلو الشيطان نعلو الشيطان. سمعوا نقول لكم واحد الكلمه. انا ياما دلدلوا رجليهم عليا في السوشيال ميديا ونقزوني حيت قصير. نكمل كلامي عاد دويو نتوما كلامكم هو الكبير. انا هاد السيد واش دعاني خليه من القانون. علاش بين ليا سميتي وكنيتي في وسط ال live باش يتشهر بالشكايه؟ في الاول داروا عليا ضحكه باللي مشاو في الطوموبيل داروا شكايه، ناضوا اعترفوا باللي تفلاو. عاود ثاني من موراها الصلح وحبيبي وعطيني نبوسك وعطيني نخورك وعطيني هادي. المداح واش حط سميتك وكنيتك؟ ويلي ماشي حافظ انا، تلقى عنده حتى باسبوري. قالت لك ما قالت لك حافظ، قالت لك واش حاط. حاط سميتي وكنيتي. حاطها في وسط من الشكايه هكا باينه فيها سميتي وكنيتي وساكن في طرابلس وكذا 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 والتهمه هي التشهير وهذا، ودرت عليه فعل وفي الترك وملقب اسطوره. ما هي وما لونها وبت شريت ربح. هادشي قريت واحد السطيره غيتا. مكتوبه ملقب باسطوره ساكن في الرباط. البنات شي واحد يصيفط المداح شي حوته بالرجوله. وانا داكشي انا ما بغيتش نهضر فيه باش ما يطلعش تاني عاوتاني سيمو اللي هو صاحبو يقول لك تتقول فيه وتنطلع انا داكشي، يعني طالع دابا طالع تنطلب حوته تران. لا انا زعما جبدي ما تجبدك، قبل كنا كنهضروا وما جبدكش، كان موضوع في موضوع الاخرى كيهضر. مداح. الله يسامح مداح، انت زوين وكتبغي غير الضحك وكتبغي غير الشيطان عواشر. أنا زوين وكنبغي نضحك وكنبغي الخير لبنادم، ولكن باش انا بنادم ولا المشكلة انا باش كيقتلني هذا السيد كيقول لك دار فيا خير، بنعرف اش من خير ما عمرو دخل عليا حتى سيدورة الحليب. اش من خير؟ داير خير في واحد، حتى واحد ما داير خير في واحد. وكون دار فيا خير مازال هذاك السيمو واخا انا وياه بيني وبينهم مشكل، دخل عليا تبارك الله الخير والبركة، دخل عليك الصيف. راه الكادوبات تعدني ودي ندخلوا عليا، ما نكذب ولا نكذب على الحرام، نكال الخير غير ولد الحرام. صافي خيك مريض، خيك مريض. دابا المدح، دابا انا نسولك سؤال نيشان، واش كاينه شي طريقه باش الصلح ولا لا؟ كاينه طريقه وحده، هو انه شي قارون عندي انا غنقولها لراسي، انا غنسني التزام وهو غيسني لي التزام. مرحبا. يعني هو انا قلت لي مابقاش يجبد، مابقاش يجبد صافي. ماشي انايا غيسني هو التزام ونبقى نعاود نجبد فيه، لا انا راه كذلك غنسني الالتزام. هذا علاش بصح بجوج يديروا الالتزام عند باش تعرفيني انايا هذا السيد ما بغيتش ليه. ولكن نجي نقول لك واحد الحاجة، انت ما تقدرش تشد فمك عليه بلا التزام وهو يشد فمو عليك بلا التزام. ما تقدروش يا صاحبي، خيك مريض عن الشيطان عواشر هذه، خيك ويلي. بغاو شوف اصبر بغيت شحال اكتئاب انا ولا عندي تخوف وليت والتخوف الكاميرا كل دقيقة خايف. شوف بغيت هادي راه غير السلطانه بيجو تعاير لها ولدها ولا ولدها عنده مرض نفسي، ما بالك. شكون هي؟ ما بالك انا سلطانه بيجو اللي هضرت معاك appel نهار اللي عرضت عنان والمدح للعشاء. تقولي لي انايا حتى انا ما نكذبش عليك، حتى انا راه عندي ولات عندي صدمة، حتى انا وليت في الدار. انت سولتني دابا قيده غير قلتي لي مالك ما تتخرج فين بغيتيني نخرج؟ غير شدات ما بقزاوش. لا تنهضروا في الواقع على الاسطورة، عرفتي اللايفات دابا كيتسجلوا كنهضروا في الواقع، انا تنهضر معاك في اللي كاين. خويا شوف انا قلت واحد النظرية ديال هشام، بغيتي حيت اسمع نقول لك واحد الكلمة غنبلوكيها، غنبدا من هذه ديال الاولى. ويلي من الغزال ديالنا، لا غزال بنتي والده على شرب عليك اصلا المرار عندك تبلوكي غزال. بعد انا قلت واحد القضية حيت علاش شوشو السي هشام واخا يتنازلوا بعضياتهم، امان اللي ضحكت ما ديرش ليا متابعه bloquer. هشام ضروري غتزعقلو سميتو، راه واحد وحده لابسه في الدار ما غتزعقلو، ضحكوا مع بعضياتكم. الاسطورة عافاك باش ما تمرش شي مغالطة. لا ما كنمرش مغالطة، كندوي في الواقع اصاحبي. انت كنتي مجوج وطلقتي مرتك، غتوريها دار باها. ايوا دابا سكتي. انت راك عمري يا لميا. ودابا سكتي واحد ال commentaire. واش الا طلقتي مرتك غتقول دار باها؟ راه عارفه دار باها، عارفه دار باها. صافي سالينا. une fois انا وداك السيد نتفرقوا، هو هذاك السيد بعد الجريمة الكبرى اللي دار وبرا ال signature ديال القاضي، ال cachet ديال المحكمة، شكون اللي عطاه الاذن؟ هذه من جهة. انا من ديك الشيء نقول لك داك ال screen اللي وريتيني دابا نقول جوج كلمات، خلينا من الزواق ومن ضرب الشبش بالغربال. ال cachet اللي وريتيني ما فيش cachet محكمة، هذاك اصلا هذاك cachet غادي الفوتوكوبي ديال الكاتب اللي كتب الشكاية. الكاتب العمومي ما كيديرليش ال cachet. انا ماشي اول مرة، ولكن اجي نقول لك واحد انا شو كبرت في الشكايات. انا كبرت في الشكايات، سمعني. شي ندير شكاية عبد المداح بك، سمعني. عاود الحاج ندير بك شكاية عند كاتب عمومي، غنمشي نكيليزيها انايا في العائلة. شوف سمعني، لا سمع اختي شوف. انا كنت مفرغة المداح، ونوريك المحادثة اللي بيني وبين المفوض القضائي وشحال خدا. 3500 درهم على جوج فيديوهات، حيت جوج فيديوهات كانوا طوال ديال المداخلة اللي درتي عند خونا. انت درت ولكن شوف. التفريغ دابا، حيت التفريغ شنو فيها غيتا؟ مفوض قضائي جالس في المكتب، داير les oreillettes في ودنو مثلا او حاط تليفون قدامه في المكتب، داكشي اللي كيسمعو كيشوفو في الفيديو كيفرغوه هو كتابه في المحضر. واش انا غادي نفرغ مثلا دقيقه، بحال غنفرغ مثلا فيديو فيه 12 دقيقه، قد ما كان الفيديو طويل قد ما الثمن كيتزاد. او صاحبتي، انا حياتي مشات حتى شي كاين. ولكن واحد الحاجه، اي محامي ولا اي حبي كوثر. مفوض كوثر قضائي الله يحفظك ليا كوثر، بارك عليك. عطيني كوثر. الزبده، تيقول لك عطيني الزبده، تيقول لك عطيني الزبده. المهم، شوفي شوفي شوفي، انا غنقول لك واحد الكلمه. قال لي هشام، سي هشام، احترمني واحترمته. اختي بسمة، شكون هاد السلطانه هادي في القرد في اليد؟ لا خليتها، ما تعرفش السلطانه، عافاك حبي، راه مخاويرين. شكون السلطانه صاحبتنا؟ دابا. وصاحبتنا سلطانه، عزيز عليها انت سلطانه. وهضرتي مع سلمت عليا، غزاله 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 غزاله. عزيز عليها انت، عزيز عليها سلطانه. انا هو صاحبتي شي وحده، غير صاحبتي شي وحده ما كنعرفهاش. اختي سلطانه، مرحبا بك في ال live. لا، شكراتك ديك النهار نهار. انا عمر وجه العود زيد في عمر سلطانه. الله ينقص من عمر وجه العود وزيد. حبيبتي كوثر، بارك عليك الكبيده ديالي، كبرتي بيا اليوم باتي. واش دابا غتخلي؟ كوثر، صيفطي شي حوته عافاك المدح بالرجوله. اويلي، تحسبني طلبت الراس. كوثر بنتي، انا خلي ديالك انت صيفطه لمداح. الله. اول حاجة سكتونا عبد الله، ضربوا الناس سكت. ما ديرش ليا mute. شو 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 شو، دوز الواتساب. شوشو، بغيت نهضر ضروري. شوشو، بغيت نتكلم. محد الناس كاينين، حيت نتوما كتقولوا كلام حنا كنضحكوا، هما كيهزوهم كيسجلوهم كيبغيو يديروها بالمعقول. كيف قالتها القايده غيتا، درت التفريغ ديال السيديه ب 1300 درهم، كانت ب 1200 درهم، دابا ولات ب 1300 درهم. السيديه فيها 35 دقيقة بالضبط، حيت خلطتش، انا ما درتش كل فيديو، درت التهديد ودرت السب والقذف ودرت شحال من حاجة بلا ما نسميها شنو درت، وداك الشيء كامل تفرغ وتكتب كتابيا. داك الشيء تفرغ وتكتب كتابيا، وسنيت على اربعة د الوريقات، وحده كتبقى عندي وثلاثة وحده كتبقى عند اللي تفرغ عنده، وجوج كيدفعوا للمحكمه. جوج كيدفع، ديك وحده اللي عطاوني درت ليها فوتوكوبي، عطيت الفوتوكوبي، خليت الاصل عندي وعطيت ال photocopie les gendarmes، حيت انا ساكن في منطقة قرويه. فهمتوني ولا ما فهمتو؟ من هادشي اللي كاين، داكشي الموضوع انا باش ندوي فيه، داكشي نسيتو. انا حاجة وحده، انا داك السيد انا ما عمرني دعيت فيه ولا من غير بالضحك، ياك، من غير بالضحك فقط. ما انا داك السيد انا بغيت ليه الخير، كنت بغيت ناخذ ليه دار هنا بالكريدي، وربي اللي شاهد عليا، وقدامه هو هذاك صاحبو اللي هو السيمو. دويت مع السيدة قدامهم، والسيدة قالت لي مرحبا، بلا ما نسمو شكون هي، وبغيت نوقف مع داك الشيء اللي كيطلب والناس كيعطيوه كيبقى يضيعوا في لا هي ما هي ولا والو، يشري به دارو ب 0 درهم، غيشري دارو ب 0 درهم. الو، فهمتوني؟ غيشري دارو ب 0 درهم. ملي انا داك السيد، انا اصلا فاش جابوا لي هذاك السيد الاخر قلت ليه عافاك اخويا السيمو، نقولها لك في وجهه، قلت ليه عافاك اخويا السيمو، هاد السيد انا وياه راه ما غاديش نتقادو. قال لي لا لا، راه ظريف تنعرفو تندير. قلت ليه هاد السيد راه اخرتها غنوصل يا غنمشيو للحبس يا غنمشيو للسبيطار. نهار تخاصمت معاه قلت ليه، هو كان خوه قدامه، قلت ليه انت شتي بودنيك وسمعتي شتي بعينك وسمعتي بودنيك؟ قال لي كاينه. قلت له هاد السيد انا وياه ما غنتقادوش، هاد السيد اللي تقادين انا وياه يا غنتقادو في شي سبيطار ولا في شي حبس. من الاحسن هاد السيد يوقرني ونوقرو، من الاحسن هاد. شكرا اختي، الله يحفظك وينجيك. من الاحسن هاد السيد وقرني وكون سمعتي ليا السيمو من داك العاد وهذاك السيد وقرني، ما نوصلوش حنا لهاد الشيء، ما نوصلوش حنا لهاد العجب. ما نوصلوش. انت كنتي قلتو انا خورتكم على الكثير، هي الكثير انتم صدقتوا. دابا قلتو باللي عقدتوا بها كذابه وقالتها لكم في وجهكم باللي هذاك غير تمثيل. وفاش قلتها لك انا انت السيمو وانت افلان، قلت لهم انا ما خور، انا ما عمرني خورتك على السيمو. انا هو السيمو حل هز القران بولادو، ما عمرني من غير بالضحك في التيك توك تنقول له والله لا بقى لك السيمو ديالي وداك سالينا. ولكن باش توصل الجرأة انني نتهدد في قلب داري، نتهدد بالقتل بزاف الحوايج، راه بزاف. انا ما نقدر، انا براسي ما عمرني هددت شي واحد. انا نقدر نتعاير معاك اليوم ونتساب انا وياك، الغدي نقول لك سمح لي، ولكن باش توصل لمرحلة التهديد ما يمكنش. انا راه كنت تقولوا قلتوا لي دخلت سوسة، واخا خويا المدح، واخا حنايا دابا غنجمعوا هادشي كلشي، غنطويوه وغنحاولوا نديروا واحد الصلح وكل يدنا مزيانه باش حتى واحد ما يقدروش. ضروري اللي طاحت المشاهدة. انا غنهضر مع شهرة عبد الاحد. ضروري الا طاحت المشاهدة غيجبدوا هشام المداح، ضروري ضروري ضروري. واحد السيد دار فيلم، عندي سمعي، واحد السيد دار فيلم، دار الفاصمه هنا ودار الفاصمه هنا، واتهم السلطانه بيجو هي وراجلها باللي جاو ليه بالطوموبيل وهرسوه من يديه وهرسوه من راسو، من مورا حيد داكشي وقال لهم انا هكا ساهلين نمثلو. يعني انت تتهم حشومه ديك السيدة درويشه، ديك السيدة تطلع لك الالف. عاد نوضتي قلتي السيدة راه تهرست، تهجموا عليك واتهمتيها في بزاف د الحوايج، عايرتيها، عايرتها في شرفها، عايرتي راجلها، غرقتي ليها، ما خليتي ما حطيتي فيها، ما خليتي ما حطيتي فيها. يعني نتوما هادشي عندكم، وشكون اللي مطلعو؟ ونهار كنطلعو هذاك السيد. يعني الا جيتي تدوي مع هذاك اللي يقول لك انا مقر، هو طالع ليه في وسط من لايفو، يعني ما يمكنش. فهمتوني ولا لا؟ انا شي سميتو ادعاءات كاذبة راه فيها الحباسات هادشي. لا بلاش الشي غيتا، بالخصوص هاد السيد اللي دوا عليه دار الفاصمه وكذا، هذاك ضرب في السلطانه وفي راجلها بلا مصيفطين له 4 تكوين عصابة وقتلوه وقردوه ومفرقع في راسو، شحال مغرسه في راسو وفي يدو، وما كاملاش même pas 5 دقائق الشي ال live طلع وانت تحيد داك الشيء، قال لهم انا خورتكم ساهل نمثل عليكم. راه شنو كتلعب بالمغاربه ومنزل لا ماشي اصبر خليني نكمل، ومن قبيلة وانا ساكت، ولا غنقول كلمة وغنسكت، ماشي من قبيلة وانا ساكت. ثاني حاجة كتضرب في السيدة، كتضرب في راجلها اللي هما تا هما معروفين هنا في السوشيال ميديا، معروفين. تلف شينا هشام، ان شاء الله ياخذ فيك الحق. كمل تلف شيني. لا حيت بنقول واحد الكلمة انا ومشات ليا، قلت لكم اقسم لك بالله عيطت ليا السلطانه فاش كان هو داير live، عيطت ليها وهي تجاوبني، قلت لها مالك السلطانه واش بالمعقول هادشي درتوه لي؟ وكنت تحلف ليا بولادها، واقسم لك بالله هاد السيد ما شافتو ما عمرها وصلاتو ما قربات ليه ما والو. من موراها واحد، من موراها واحد ودات ترعد السيدة قالت لك ويلي انا هاد السيد، وقالت لك ما نوصلش مع، عمرنا ما وصلنا لهاد الشيء بحال هكا، وبقات ترعد. وهو ناض من موراها دار فيلم حكاو انا ضحكت عليكم. يلا شكون غنحاسبو في هاد الشيء؟ شكون غنحاسبو في هاد الشيء؟ هشام كي دايرة ولدي بخير صحيحه لاباس؟ هما اللي غيتحاسبوا. سلطانه كي دايرة صاحبتي؟ كي دايرة لك حبيبتي الله يطول عمرك. كي داير راجلك، كي داير الوليدات، كي داير كلشي، كي داير ميمه حبيبه ديالي، ربي الله يجمع الشمال، الله يجمع الشمال يا ربي امين. اسطورة ولدي لاباس؟ سلطان ولدي بخير؟ الله يحفظك الحمد لله. لا انا بالنسبة لهذاك ولدي راه درت به شكاية، انا هذاك السيد اللي تهمني بانه جينا وضربناه وكرفصناه وضربنا ليه راسو، رسنا عليه على 4 وحيدنا ليه يديه، راه درت به شكاية. انا عيطت ليها قدامكم هي تتسمع. لا هذيك شوف سلطانه هذيك راه السيبه، هذيك بلاتي عايشه، هذيك راه السيبه اللي طالع. لا كيحط اشاعة. بلا مصيفطين ليا اربعة قتلوني شدوني فرقعوني او السيبه في البلاد. الاسطورة قول لي في الواتساب شكون، واش قول لي في الواتساب شكون خرج معاك. انا نقول لك شكون. واحد السيد سميتو واحد خينا كيقول ليه طويجين مونتاجين باغي يتشهر حتى هو. ايه هذاك اللي خرج من الفاصمه. اييه انا غير شفتهم. لا حشومه راه فيها فاصلة اختي القايده غيتا هادشي القايده. انت راه عندك راجلك وعندك خدمتك وعندك والله يهدي ما خلق اختي سلطانه. اش غنقول لك؟ امين حبيبه ديالي. دروكا انا ويا اللي طلعت ضروري من هادشي كله بغينا نصالحوا هاد الناس اختي القايده غيتا. شوفي اختي سلطانه حتى انت كوني متسامحة وصافي ما تصيفطي حد. انا راه ضربت ديك البلاصة خيبه ما فيها ما يتشاف. سلطان انت براسك نهار ضربتي ديك البلاصة المخير فيهم داير live فرحان. ولكن انا الحمد لله عندي طاسيلتي وعندي عائلتي عندهم الفلوس، ما وقف معايا حتى شي واحد، ما درنا لا صينية لا والو. بنت عائلة ماشي شي وحده اللي با حطهم. خويا المداح اسمح ليا، با وخوتي وامي حطوهم صحاحين عند المحامي، راه ما درنا لا صينية لا والو. وكان المحامي ديال الدكتور التازي الله يرحمه راه مات، الله يتولى برحمته. انا راه ما وقف معايا حتى شي واحد، الزيارة جابوها لي ما كنديرش انا الصينية. والله يسهل عليهم والله يفتح عليهم ابواب الخير. غير تنقول لك واحد الكلمة انت وسلطانه وسمحي لي، اللي ما ربوه والديه شكون اللي ربيه؟ المخزن. ها هي سلطانه سامحت، ها اني سامحت، واحد اخر بيطاولوا على واحد اخر، واحد اخر داك التهديد اللي هددوه بالقتل غيجيو تصفيوها ليه ويقول لك هي النهار الاول هددنا واحد اخر وما دار لينا والو. هي la loi غير شي ديك مونطاجين، انا كنقول هذيك مونطاجين خاصو يتربى. واش دخلوا داك مونطاجين في هادشي؟ هذا باغي يتشهر، باغي يطلع compte. لا ودابا ما عارفش القانون اللي تيخوف والشهرة اللي داخل عليها، باغي ينصب على عباد الله وباغي يكذب على عباد الله ويتهم هذا وانا هز الفيديو ديالي حطني كيسبني عنده. لا لا وانت والصورة بعيدة. انا قال لك لا، قال لي انا قال لك لا ولا ال record كاين، قال لي لا بال record، قال لي عبد الاحود باللي انا راه كندخل لداري وكنخرج وكنكري داري كيفسدوا فيها، واتهمني بالتجارة في البشر واتهمني بالقواده واتهم داري، وانا اللي كيدخلوا عندي غير عيالات الرجالة والرجال. كنشوفك انت كتموت على الزرايد وعلى الشيخات غيتا وجيرانك تيضلوا معاك، جيرانك برجالاتهم مساكن ووليداتهم. عطية الحناني وعطية العقيقات وعطية جيراني تيدخلوا عندي كلهم مجوجين. واللي بغى يدير شي حفلة تيدخل تيديرها عنده مدح وجه الله، مدح وجه الله، ما تكذبش على هاد الناس. فاش كنت انا في مراكش وكنتي الزواجه الاولانية ديالك على من عرضتي؟ انت الاولى. وقلتي لي شنو قلتي لي؟ قلتي لي ما رضيتيش بيا. شنو قلت لك؟ قلت لك راه كنت قصاره، راه ما قادراش نجي، راه ما فيا ليه الدرع. هكاك بلي مرة كان جا فاش جات مات رضا. انا ياك انا كاع هاد الحفلة اللي دار هشام ماشي ديالو ديال جارتو، والله الا عرض عليا مسكين، والله غير ما سلطانه. شوفي سلطانه غيتا سلطانه اسطورة تصنتوا ليه. كاينه واحد الحاجة غنديروها، عرفتي شنو هي؟ السيمو عنده وليدات، يدير مع هشام واحد الحاجة غيتسامحوا وياه، ولكن يدير معاه التزام. برافو، هادشي اللي بغينا والله. على الوليدات. حتى انا غندير معاه التزام، يعني ماشي هادشي اللي بغيت انا. نقول لك واحد الكلمة، المداح ابليس، السلطة ابليس. لا ما عندك تقول شي كلمة حنا ما كاين والو، ما كاين والو. سامح انت ويا تسامحوا عطياتكم، حنا نتدخلوا. شوف سامحوا ونعلوا الشيطان. الله يحفظك اخويا الزوج ديال سلطانه، الله يرحمك الوالدين. واحدك اختي غيتا بارك الله فيك. طفيو الغضب، حنا كلنا مغاربة، طفيو الغضب، ما بغينا حبس حتى شي واحد، الله يرحمكم بها الوالدين. شوف كلامك هو الكبير. نقول لك الكلمة، هذاك السيد بينه وبينه الوقر، شكون اللي تيخور في هذا الشيء؟ هذاك السيد الاخر اللي حداه، لانه هذاك السيد براسو غير كان قاعد في المحل تيبيع ويشري، تجي كيجري عنده قال لي راه السلطة راه الاسطورة بيطير لك ال compte، تخلعوا. وفاش كيقول لي عطيني ال record قال لي ما عنديش. وفي اخبارك يلا. اخبارك يا سلطانه. باب المشاكل هو هذاك السيد. ولكن تصنتوا لي الله يجازيكم بخير. لا دابا الا بقات هي في نطاق، لا بقات هي في نطاق سبيتيني سبيتك تعايرنا ال compte هادي سيبها ما كاين. ولكن هي فاش يهز بنادم الشكاية ويديها للمخزن ثاني راه هضره اخرى، المخزن ما تيلعبش. وباش كيبين وملي كيبين لك سميتك وكنيتك في وسط ال live. ودابا تسامحوا، دابا تسامحوا الله يرضي عليك، سامح انت وياه. بغينا نتسامحوا على يد المخزن، حيت المخزن ماشي لعبه نديروا الشكاية اليوم وغدا نديروا التنازل. شوف شوف شوفي السلطانه السي عبد الرزاق، تصنتي. نعم. حنا واخا تسبوا لينا والدينا، تسبوا لينا والدينا ميتين، حنا ماشي مشكل، انا اسطورة فهمتيني. ما وانتم وليداتنا راه غادي نطلبوكم، ماشي مشكل. حنا شنو بغينا؟ هذاك السيد عنده وليدات يمشي يتسامح هو وهشام ويديروا بجوجهم التزام ويهنيو راسهم صافي. والاخر هذاك الاخر والله الا هادشي علاش طلعت اقسم بالله. وهذاك الاخر يسد فمو، الاخر يسد فمو. وانا مستعد. كاينه ولا لا اختي غيتا اختي سلطان؟ اسمعني سلطان واختي سلطانه، انا مستعد. تليفوناتي بربعه، عندي 4 التليفونات، مستعد يمشيو الخبرة الا لقاو فيهم قد هك ديال التجارة في البشر، مستعد للحبس، لان عند الناس تهموني انني كندير التجارة في البشر. مستعد لتليفوناتي كاملين يمشيو للخبره. لا ما فيكش داكشي نهائيا. مستعد لتليفوناتي كاملين يمشيو للخبره. لا انت غير حوته تران صافي. كنعرف اش ندير، حيت كندير شي حاجة وكنت درت شحال هذا ماشي حتى لدروك حتى تشوهت. اسطورة لا اسطورة، هضر عشيري هضر، واش كاين هاد الهضرة ولا لا؟ دخلتي حتى انت والله خويا اللي قلبك بيض. شوف هشام والله اخويا الاسطورة اللي شافو كيقول هذا انا اللي غنقول كيبغي لكم الخير. 1900 كنهضر معاه ديما في الواتساب، عزيز عليا. وما فيش دوك الفعل ديالي يضرب ليك ال compte. ولا ال compte ديالي عنده. شوفي ال compte حبيبه ديالي جوجو حبيبه، هذاك كتبغيني صيفط اختي عافاك المدح، عافاك شي زرافة الله يسهل عليك زويريفه. شوف الاسطورة عزيز عليا، والاسطوره كنهضر معاه عمرو قلل عليا العفة. لا عنده ال compte ديالي، عنده ال mot de passe ديالي. لا ما يقدرش، انا عطيته ال mot de passe ورجع ليا الكونتات ديالي. والله انا نشهد في هذا الوليد بانه راجل وما فيهش هذا اللعب هذا وما يديرش. عرفتو كتجيه النفس عليا كيقول لي شوفي غير بنادم، كنقول له صافي اسطورة، كيقول لي شوفي راه ما يبغيش انا شي واحد يبسل عليك. صح. لا الله يعمرها دار الصراحة. والله شوفوا كما قلت الزوج ديالك اختي سلطانه صافي طفوا الغضب، كما قلت التزام ولا ما التزام، كلشي يدير التنازل، ما بغينا حتى شي واحد نشوفوه في الحباسات بوامبا. واحد الكلمة القيده غيتا بنقولها غيتا. شوفي واحد ال commentaire كتبت لك لتحت. اسمعي ويا ريتكم تقولوا واحد الكلمة، يا ريتك تقولي واحد الكلمة وتقوليها بالمعقول. انا هذاك السيد اللي هو عبد الاحود الناس كيغوت كيقول لهم شهدت في صاحبو اللي هو قال لك صاحبو ولا دابا صاحبو يلاه عرفو، شهدت في ولد الشينويه. انا عيطت لي الشرطة، عندي شي ادلة، واحد الانسان كان تيدير قدمته للشرطة، واش ما من حقيش وكل خبيت هذوك الادلة اش كتسمى؟ ما تهضرش في هذا الموضوع صافي، ما بقاش يبتزوك. لا هو كيقول لي انا، هو كيقولوا لي انا اتهمت. لا غير commentaire واحد شتو قبايله وسكت، ما تشديش فيه، صافي سكت. انا مداح نجمع حبيبه شي زويريفه عافاك المداح قبل ما نهبط. هشام نعطيك خلاصه القول اخويا، غتسامحوا وديروا تنازل بعضياتكم، كل واحد برافو كل يدير concept. انت ال concept ديالك المداح الضحك، هو عاوتاني كيدير داك الروتين وكيضحك. عبد الاحد سيمو عنده وليدات الله يخليهم له صافي طفاو الغضب. دابا الا مشيتي انت للحبس ولا مشى هو، شكون اللي غنبقى نعلق انا؟ دابا حنا ودي شوف لا الله يمشيهم. شوف الاسطورة ديك البلاصة مشينا ليها وما تبغيهاش لعدوك. انا مشيت لها انا دوزتها. انا شوف بلاش سلطانه، انا غنقول واحد الكلمة، حيت الواحد اللي كيهضر مع هشام في les appels بالسوايع بكثر هو انا. هشام فيما كندوي معاه كنقول له ميك عليه، اش كيقول لي؟ كيقول لي انا طنز، انا كيعجبني نضحك. كيقول لي واش انا غنحقد عليهم؟ واش غندخل هما كيعايروني ندخل عندهم ال live ونبقى ن commenter لهم في وسط ال live ونحرش بهم في وسط ال live، نضحك ونطلع معاهم؟ الاسطورة، شوف المداح. يقول لي انا طالق. شي المداح، شوف الاسطورة المداح، بغيتي الدعم. الناس كيبغيو داك ال comique ديالك. التقليد. وغير سمعني، الله يرضي عليك، انا راني شارفه عليك، الله يرضي عليك المداح، راني شارفه عليك، اعتبرني مهمتك. انا نقول لك واحد الكلمة. وهذاك الضحك ديالك الناس كيبغيو المداح يقلد قايدة غيته. والدعم انا كنلبس غير تكشيطي كيجيني. وغير سمعني دابا، شوف انا كنعطيك l'autorisation، دير دوك الجناب وقيد القايده غيته وقلد هادي وقل وضحك ونشط ودخل مصاريف. راه جا دا ال perruque غيتا، راه بغا يجي. ضحك، الناس كيبغيو ولا ما الضحك. النجمة الحبيبة الكبيده، ضحك معنا. المعاطيه ما فيها والو، معاطيه نجمه الحبيبة. خويا مداح دير abonner عليكم، انا غادي نسكت تكملوا موضوعكم ونعاود ليه القصة، غير ما تنزليش نعاود ليه واحد الموضوع. OK حب. دقيقة، قلت دير abonner نجمه، نجمه راه abonné. Abonner نجمه ظريفه، نجمه ظريفة. Abonné معايا وهلي شحال هذا. اويلي طارت نجمه، حيدت لك ال bloc مسلم، حيدت لك ال bloc. J'ai fait une thrombose. بحال قبيلة غيتا الاخر ساخر. دينا غيتا اخويا. قبيلة الاخر ساخط، السي محليف ساخط، كيقول بيناتنا القانون والشكايه والروينه. لا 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 لا، سمعي هشام باش تعرفيه ما عندوش العقل، دخل شنو كيكتب له؟ انا راه كنقرا، كتب له عافاك اعطيني النمرة المحامي اللي داير انت، راه ما عنديش فلوس المحامي. Je suis vraiment à la base de nature avec un corps très حبيبتي انا هضري بالعربية، لقاش المداح ما كيعرفش الفرونسي وكاين بزاف الناس كيهضروا الفرونسي. De plaquettes, fer. هادي راه كدوي في شي قنت اخر هادي. هيا جماعة صيفطاتك زويريفه، يلاه. Du coup, ça m'a fait. ومادام انا y a des personnes qui comprennent pas le français. كدوي في شي قنت وحده اخرى هادي. Parle en arabe. ترى طلعتها وما عارفاش راسها طالعه. لا طالعه طالعه، غير كنتسناكم، عيب انه الانسان. لا سمحوا لي انا طلعت، ما عرفتش شكون طلعني. وراه شي حبيبه انا كنهضر بالعربية لحقاش انا كنت في التليفون، سمحوا لي، السلام عليكم. انا ما يسحبش لي طلعني شي واحد، انا ما طلبتش الغاز. شفتي لي شي حوته اختي الله يرحم والديك. قلت له اختي انا شي حوته على وقفتك. حبيبه ديالي راني كنت في التليفون، شكون اللي طلعني هنايا؟ انا نعاود غير القصة ديالي، وديك الساعة ننزل نشحن ونصيفط لكم حويتات كلكم. سيري اختي عاودي القصة ديالك، انا هبطني هشام. لا غويته خليك، شكون اللي كيهضر؟ Je suis là avec toi, je suis là. خويا هشام بغيت نعاود القصة ديالي، عطيني الحل يسهل لك الامور. نلقى بعدا الحل راسي انا. علاش انت مدردة الحنة ديالنا عيشه ما تفروش. واش كتبكي؟ واش كيبكي؟ انا نبكي ماني ميت. واش هذا كيبكي؟ هذا راه يبكي العالم. العرض. لا لا دابا خويا واش نعاود لك؟ لا تتبان بحال ما حملنيش. الو وكاين شي واحد تيقول عاودي تيهز التليفون. الو خليك تتسالي مع الزبون. الو الزبون كان شي خويا هشام مالك ما حاملنيش هشام. عاودي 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 عاودي. هشام دابا انا شحال هادي قبل ما نولي لاباس عليا اللهم لك الحمد، قبل ما يرزقني ربي في الليسات كنت مقوده عليا ونتخدم في واحد الشركة ديال المسكه، وهذيك الشركة ديال المسكه تحط فيا هذاك ال chef ال superviseur ديال العمال، يعني الشاف اللي كان شاف علينا ديال المسكه. شركة المسكه، دوك الشركات اللي كاينين في عين السبع الا تعرفهم. تعرف كازا؟ كتعرف كازا مزيان؟ كاينه واحد الشركة تما ديال الشامبان، ديال السينيات، الحصيرات، المسكه. انا خدمت في ديال المسكه. كاينين الشركات تما هشام، كاينين الشركات سيدي علي، كاينين الشركات. المهم خدمت في ديك الشركة. تهلاو في راسكم. هلا لاي يا ولد السبع، صبري فين غادية يا ربي. صيفط دقيقة، ها هو جاي. يا ربي يا ربي، قولوا امين امين. يلا يلا طلع. اجر ربات حوته واش خدامه. العار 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 طلع. لا هي صيفط ولد السبع. ها 1 2 3 4 5 6 7 8. المداح مرزقه انا ولا ما مرزقاش؟ بلا ما تكذب. من الصباح وانت هي حالية وجه السلوقي ما عطاوك تخريه. هادي راه ولات ليكسطا غيتا وبقاتش مسكه. شوف الفم، شوف الفم، ما عرفنا هذوك السنان مقادين. هيا السيدة مشات مولات لا غتصيفط لك، قالت لك ها هو جاي، ها هو جاي. كيبداو كيطلع عليها. خويا سير الله يعطيك الستر، انا خارجه ويلي. دوز بخير اخويا، مول المسكره عندي جا مول المصنع. دوز بخير. دوز بخير. باقي كتمضغ. ايوا تنتسنى ولد السبع. دابا وليت تنضغ فخا راه ولد السبع. واحد الفاسيه قالت لك تستاهل. انا سمعت صوتي في ديك التليفون عندك، اش كندير تما؟ واخا دابا نقولها لي، دابا نقولها لي، دابا نقولها لي. يلا حبيبي شبو. لا سكوت، ما تهضرش، كنسجل. سكوت، هضر دابا كمل. شنو تهضروا؟ خلوه كنسجل الحاجة، خلوها كنسجل. ها هو جاي ولد السبع. يا ربي يا ربي، نوض نوقف اختي. ها العرق تنجمع شهيت هذاك ولد السبع شحال هادي ما جانيش. ولكن الزرافه عطات عليا انا. ما عطاتك انت والو؟ لا ما عطاتك والو. كيقلب. لا والله ما تنقلب، تنتسنى هذاك ولد السبع يجيني قسما بالله، حق الله العظيم. جر الفاسي يعطيك سبع. سلطان ما مشاش عند مول المصنع. سكتوا دابا. فين هي السيدة؟ هي فين هي نجمه؟ ولا دايرة ترجع دابا، ترجع. راه نجمه من الصباح والو. ولد السبع ما بغاش صيفط لك، مشى عند مول المسكه، عند تصوت في ولد السبع. مشات عند مول المسكه يشارجيلها. ما اش قالت؟ والو ولد السبع ما بغاش. ما عندهاش ولد. صيفط لي اختي، عندي شوفيها عندي بكاع ما تمحني. صيفط لي اختي نجمه، سيري عند مول المسكه. صيفط لي غير هذا، يا الديب بحالها بحالو. حليمة صيفط اختي شي حوته. صيفط لك زهره بركة، صيفطات لك زهره بحال النعمة تنحملوش. صيفطات لك زهره بركة، راه كنشحن. الله يعطيك الخير، الله يرحم والديك. تابعينك اصاحبي على رزقك. لا بحال هذاك النوع تنبلوكيه انايا. وليدي نوض نشطح لنا والله، ويجيني اختي تنوض نشطح لكم بالله. انا حلفت كاع بالله والله والله. ويجي تنوض دابا، يجي قسما بالله بدينا نفوج شوية. الحق من ديك الموسيقى قليله. طلع طلع الفاسي ودير النية. شكون هاد الفاسي؟ ما تنعرفوش شكون هاد الفاسي. يا ما درت النية وخوروني. عنده واقيلا ال level 30 مع 29. ما نعرفوش والله، ما تنعرف. طلعوا الا بغيتو تطلعوا. عمرك تخورني انا. انا ما كنعرفوش اخويا، انا ما كنعرفوش. وبتخورني انا. انا كنعرفو ولا كتعرفو انت؟ سير طلع مع انت. هنا هي النجمة، النجمة بتخلينا انا تيجي مول المسكه. انا كنعرف واحد هو سعيد بن العيساوي. دير النية بلا شي، قالك دير النية، اجي نديرو مع النية. فين هو؟ ودير privé باش نطلعو انا. هو دير privé، طلعو طلعو طلعو. انت اللي عندك modérateur ولا لا؟ وراه compte privé ما عندك ندير نطلعو انا. ايوا كيفاش انا نطلعو؟ وراه والله اللي كيطلع privé. لا طلعوا انت خويا خليتو لا طلعوا غير انت. لا طلعوا انت ونعطيك الزيت. ولا طلعوا انت. راني صيفط قال لك. وقيلا لا طلعوا انت طلعوا. انت خويا. لا طلعوا انت راه هو compte privé. النجمة طلعت القمرية النجمة رجعت من جات. راه صيفط في خاص هشام يطلعوا، راه صيفط في الخاص هشام. ما عنده compte privé، ما عندك ندير نطلعوا عليه. حنا والله غمض عينك يا سلطان. غمض عينك. حط يدو، قلت لك غمض يدك ويحط يدو باش يهبطو. هشام شنو باغي عشيري نصيفط لك؟ صيفط لي شي باغي ولد السبع. يلا صاين انا نشارجي عليك. يلا صاين. خليه ما تهبطوش يا هشام. كيبان لا كيبان في شكل، كيبان في شكل. حيد يدك. ريفي. لا فاسي ماشي ريفي. فاسي حيت سمعت صوته ريفي. لا فاسي كيبان من صوته كيبان في شكل. اختي انا بغيت غير ولد السبع الله يجعل. عندك غير خورنا انا وياك الاسطر. لا باينة فيه بغا يصيفط شي حاجة الله يداك. والله يمك تدير علينا قايله بهشام انا وياك. لا والله ما كيتنقي. بلاتي ندير record بلاتي. وما تعرف يصيفط لنا شي سبع كاع ولا صيفطي. هو كاع السيد خرج. هو شارجه. ايوا الله يصيفط لنا شي سبع نيت. ويلي صيفط لي سبع بنخرج عريان للزنقه. شتكم ولا نتوما؟ راه مشى كاري بالراس. خرجوا حشومه عليكم هبطوه. لا لا ما هبطناش. لا والله ما هبطناه بالله. هبط راسو. ايه ما قبلوش لي الشاحن. الكاميو عامر. وطلعوا. ما فينا هو طلعوا الثاني. طلعوا الشاحن. والله الا كان بغا يصيفط السبع وانتم ما تهبطوا حشومه عليكم. والله ما هبطنا هشام حشومه عليك. الو راه لمياء modérateur. لمياء تكلفي. هيا ندوش عندها ال level 25. اخبارك؟ خاصة هو ندير ليه هاك. oui اخبارك صحاب ال level راه محزوقين. راه اللي كتلقى عنده ال level 2 3 1 هما اللي خاصك ترحب بهم وكيدعموا. يلا سيروا تصبحوا على خير. الله يرحم لكم الوالدين، الله يسهل عليكم، الله يستركم، الله يحفظكم، الله يخليكم ديما الفوق الفوق يا ربي. اسد اختي غير بالصحة غير. اش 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 انتم تدخل شي تقولوا اش، دخل دي تقولوا هدي، دخل ا تقولوا ها ا. لا اش كيعطي اش. اش يعطي الصبوعه. ايوا دير الزيت. اش جا ندير اش دي. الناس كيقولوا لك باقي غتفرح. بقى بقى ايه يوجدوا الصابون البلدي. اي صيفطت لك لاباري. كتكلم. صبر. اختي راه درتي شي حاجة باش تبلوكي شي، ما يمكنش يبلوكيوك عندي هكا. هادي اللي طاقاتنا سلطان دايرة شي حاجة ما نعرف. ابا اختي صيفطي شي حوته اللي صيفطتي. يا حليمة بلاش يا حليمة. نزيد كاع ندير لي في 30. مالها؟ صيفط لك 7. حليمة شي حوته. بلوكي لي بعدا ديك المخوره اللي تتقول لي طلع الفاسي، هذيك المخوره الكبيرة هربات. قلب عليها في ال commentaire تتلقاها وبلوكي قبل تما. لا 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 لا. مشى الفاسي وخلاني كنقاسي. هاي كوثر level 29. 29. انتم هادشي تشوفوا، انا كاع ما تنشوفو. كوثر تحكي. يا واحد خونا طالب guest كيشبه لك واحد اللحية بيضاء وجهك كحلة. شي يا سلطان. bloquer لي هذاك اللي من الجزائر. بلاتي. ما عنديش انا مع دوك الكراعنه، هذوك صحاب امون. يا ربي تفرح. ودابا 1900 واحد في ال live، 2000 وما دايرش ليا متابعه، والله الا حرام عليكم. دابا دخلت عليكم بوجه الله، ديروا غير متابعه. انا ابا خويا ديال الاسطورة، دير mute لهذوك الكومونتيرات كاملين. قرا شنو كتب. كلهم. واخا نشوف شنو كتب هادشي. واخا غير سميتو حيد ليا الله، حيد ليا هادشي. لا صيفط ليا باش نشوف. كبسوا لي الله يرحم لكم الوالدين، كبسوا. واللي ما دايرش متابعه كلكم غنرد عليكم. المخير فيكم ما داير متابعه وتتفرجوا، راه حرام. الله يرحم والديكم، ديروا متابعه، كلشي يدير بلاش متابعه. نطلع لمياء نشوف مالها. كلشي يدير متابعه. السلام عليكم. وعليكم السلام لمياء اختي. واش كدايرين هشام؟ بخير؟ الله يحفظك ليا لمياء، كي دايرة انتيا؟ مرحبا. شوف انا نهضر دغيا حيت ما نقدرش نطول. بغيت نسول الاسطورة، كان عندي واحد الحساب ال level ديالو طالع فيه 30 وما عرفتش، انا ما كنعرفش تيك توك مزيان، ناضو بلوكاوه ليا في الشحن وطار ما بقيتش لقيته. هذا تا هو اللي كاين، كنت كنشحن فيه، يلا بغيت نرسل واحد الهدية هما يبلوكيو ليا الشحن، ما بقاش تيطلع ليا دابا الشحن. فيما كنبغي نشحن كيقول لي ما عرفت ناقص زائد، وانا ما كنفهمش. OK تواصلي معايا ونشوفك ال plan. شوف لي هذا ال plan، شوف لي plan ديال الشحن علاش بلوكاوه ليا. واخا تواصلي معايا ونشوف لك. صافي دابا نهضر معاك في الخاص. يلا نزلوني انا راه ما كنعرف، نزلوني. واخا اختي. يلا الله يكبر بيك. نعم. يلا تكبس ولا نمشيو نرقدو.